هذا النصر بعد أن وقفت غزة لأكثر من 3 أسابيع في وجه الآلة الحربية الإسرائيلية المدمرة. سنتابع مناقشة تجليات هذا النصر مع شيوخ وعلماء الأمة الإسلامية والعربية، ومعي على الهاتف الشيخ عبد الله بالحاج علي بالحاج، نائب رئيس الجبهة الإسلامية للإنقاذ في الجزائر. شيخ علي بالحاج، يقول الله سبحانه وتعالى: نصر من الله وفتح قريب. فإذا كان هذا نصرا من الله سبحانه وتعالى، فهل يمكن اعتبار ذلك مقدمة من مقدمات الفتح والتحرير، تحرير فلسطين؟ الحمد لله القائل في كتابه: وكان حقا علينا نصر المؤمنين، والصلاة والسلام على سيد الأنام القائل في الحديث: إنما النصر مع الصبر، وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله. ما تم في غزة المجاهدة هو نصر بكل المقاييس من الناحية الشرعية. كيف ذلك؟ صبر الإخوة وثباتهم طيلة 20 يوما أو أزيد إنما هو في حقيقة أمره نصر على النفس، لأنهم انتصروا على أنفسهم بصبرهم على ما لحق بهم. هو في حد ذاته نصر بعينه، لأن الإنسان إذا انتصر على نفسه وثبت أمام الزوابع فإنه ينتصر على عدوه. ولذلك هذه بشرى، نسأل الله تبارك وتعالى أن تكون مقدمة للجيل المنشود الذين عناهم الله تبارك وتعالى بقوله: بعثنا عليكم عبادا لنا أولي بأس شديد. فهذه خطوة في طريق تحرير فلسطين واسترجاع بيت المقدس التي شرفها الله عز وجل في كتابه وعلى سنة رسوله صلى الله عليه وسلم. شيخ علي، تنعقد اليوم قمة في الكويت، هي قمة اقتصادية اجتماعية، ولكنها جعلت موضوع غزة من المواضيع الأساسية التي ستناقشها. فما الذي تتوقع أن يصدر عن الزعماء العرب من هذه القمة؟ القمم إنما تكون للنسور ولا تكون للرمم. سأعيش رغم الداء والأعداء كالنسر فوق القمة الشماء. هؤلاء الحكام الذين اجتمعوا في الكويت اجتماعهم متأخر، ولن يخرجوا بفائدة ولن يخرجوا بطائل، لأن النبي صلى الله عليه وسلم قال: إنما الصبر عند الصدمة الأولى. كان الواجب أن تعقد القمة في يومها الأول، بل في ساعتها الأول، بل عندما سقط أول صاروخ كان الواجب أن يجتمعوا وأن ينصروا إخوانهم وأن يمدونهم بالمال والسلاح. وأقول والسلاح لأن هنالك الآن في هذه القمة يقولون يعني خادم الحرمين الشريفين، وهو خاذل للحرم الثالث الشريف، يتبرع ب$1,000,000,000. لو أن هذه الأموال أعطيت للمجاهدين في غزة وفصائل المقاومة واشتروا بها الطائرات والدبابات والأسلحة لما وقع الدمار. ثم أن هذه الأموال التي ستعطى لمن ستعطى؟ ستعطى للمجاهدين أم تعطى لعباس وقد انتهت ولايته؟ وكيف سيتصرف بها؟ هل سيعطيها لقريع وعبد ربه وهؤلاء؟ ما لكم كيف تحكمون؟ إن السعودية بموقفها اليوم والتي أصبحت تروج لكلمة خادم الحرمين الشريفين إنما تريد أن تسترجع بعض الهيبة التي سقطت وانكشفت وتعرت
أمام العالم العربي والإسلامي والعالمي بأنها لا تناصر القضايا الإسلامية إلا إذا كانت أخذت الإذن من أمريكا. لماذا كانت تعطي السلاح لأفغانستان؟ ولماذا وأفغانستان تستحق المناصرة؟ ولماذا تعطي السلاح في البوسنة والهرس وتعطي المال لشراء السلاح وتفعل ذلك في الشيشان؟ ولماذا خذلت إخواننا في فلسطين؟ هذا هو السؤال الذي يجب أن يجيب عنه العلماء وأن يتحدث عنه كل الناس. وثم أن في خطبة خادم الحرمين الشريفين قال بأن تفرق هؤلاء الإخوة أشد مما لحق بهم من دمار على يد إسرائيل، وهذا تجريم للمقاومة بشكل ضمني، ولا بد أن نقرأ ما وراء السطور وأن لا نكتفي بهذه المصطلحات الإعلامية الاستعراضية. نعم، الشيخ علي بالحاج نائب رئيس الجبهة الإسلامية للإنقاذ في الجزائر، أشكرك شكرا جزيلا على هذه المشاركة. وأرحب أيضا بالشيخ محمد الحسن الددو رئيس رابطة تكوين العلماء في موريتانيا. شيخ محمد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. نعم شيخ محمد، هناك الكثير ممن يعتبرون بأن نجاح المقاومة في صد العدوان في غزة إنما هو نجاح للمشروع الإسلامي للحركات الإسلامية على امتداد الوطن العربي، كيف ترى ذلك؟